حنين شخصية جديدة راح تصدمكم وتفاجئكم مثل ما فاجأتني. كلها ايام وراح تعرفون شنو قصدي. انتظرونا برمضان على MBC العراق.